السلام عليكم. جينا نكملوا دروك على واحد الانسان، بالك رانا ناسينهم، بالك منا بالك. كاين مدرب كما يقول متالق، مدرب اللي بين كما يقول لك بين خدمته بانت منا. نديروا حمله كبيرة على جمال بالماضي ونساندوه، خاطر كاين الناس اللي ما غاديش يبغوه، كاين الناس اللي ما غادي يجيبوها موراه، يحوسوا يحطموه. جمال بالماضي الوقت المناسب اللي باش يجي الجزائر هذا الوقت. ابن الجزائر، الجزائر تحتاج لابنائها مي تكون في هذه المحنة. ابن الجزائر لازم يجي يخدم بلادو. جمال بالماضي، الشعب الجزائري راه ي demander في جمال بالماضي. علاه رانا نقولوا جمال بالماضي؟ انا عارفين روحنا شنو نهضروا. جمال بالماضي لعب مع بوقرة، وبوقرة ترينا عن جمال بالماضي. جمال بالماضي لعب مع عنتر يحيى، نهضروا 2004، لعب مع عنتر يحيى، باك الناس باك ما على بالهمش ولا يقولوا هذا كيف لعب مع عنتر يحيى. يعرف هذا الناس. ال staff technique يتكون من لعابه اللي قراو، اللي ماشي اللي كانوا يقيلوا، اللي قراو، ناس اللي قرات. بالماضي قرا، بوقرة قرا، عنتر يحيى يقرا، يجي يقرا في بلاده. زاوي خير منكم كاع، زاوي راه قاد بلايصو، زاوي قاد بلايصو، تحمل مسؤولية، قاد بلايصو. معليش بلايصو ما طلعش سنة، بصح طلع العام الجاي. كون هم يكونوا، معليش من ما طلعت سنة طلع العام الجاي. الناس اللي خدمت، الوقت المناسب باش يقلبوا للفريق الوطني الجزائري بدماء جديدة، بدماء جديدة فيها الناس ادم، فيها بن ناصر، فيها بزاف لعابه اللي غادي يجوا للجزائر ان شاء الله بربي. هادو يقلعوا بدماء جديدة. وكاين فاني كاين coupe du monde، كاين qualification تاع ال coupe du monde، مازالوا 4 ماتش. علاش نقطعوا كاع لياس ونهرسوا كلش؟ les Français خسروا في بلادهم coupe d'Europe، بصح ما قالكش اهانه وما قالكش خسروا الطبخة. علاه؟ عارفين بلي كاينه coupe du monde، وما هذه قواطه من القواطه تاع دايرين درتو لنا اهانه على جال côté تاع coupe d'Afrique. اللي هادو يقول لك حنا جبنا تاع التسعينات، جبنا جبتوه بلي وليتو تربحوا les deuxièmes équipes. الناس ما يعرفوكم، ما يعرفوك كي دايرين، عرفوا بلي l'équipe تاعكم كي داير، رسلوا لكم deuxième équipe، كل وحده رسلت deuxième équipe. مصر deuxième équipe، Côte d'Ivoire، الكاميرون كون لعبت لكم كيما لعبت ال coupe du monde، كون مازلتو للان تلعبوا معاهم، مازلتو ما ماركيتو لهمش. الكاميرون في التسعة اللي ربحت مارادونا وصلت quart de finale، كون مازلتو كون لعبوا لكم مليح في 90 coupe d'Afrique اللي درناها هنا، والكاميرون كون لعبت مليح كون مازلتو للان تلعبوا. يا ماجر مازلت الان تلعب معاهم، partie ما تكملش كاع، كون مازلتو الان تلعبوا معاهم. 27 عام راكم تلعبوا معاهم، مازلتو ما تماركوش but. وما نيجيريا ربحتوها، من نيجيريا اسوأ فريق في ذاك الوقت. اما لا نطلبوا الحاج محمد روراوة يستنجد بابناء الجزائر، وهو ابن الجزائر، وهو بالماضي، جمال بالماضي. ان شاء الله بربي نشوفوه في الفريق الوطني الجزائري، وراهم كاينين المساعدين تاوعو، كاين بوقرة، عنتر يحيى، ونزيدو ندخلو معاهم تصفاوت ونجيبو دماء جديدة ونطردو اللي مشى يمد الجزائر، نوخروه ونعاودو نقلعو من جديد ونشوفو فريق الوطني الجزائري. هذه هي، اسمح لي، وتحية ولاد الجزائر. وماذا بيا اعطونا الاراء تاعكم، الا رانا غالطين قلنا راكم غالطين، واعطونا الحلول. اللي ينتقدني، اللي انا الناس كاين اللي يعاير، انا ماني نعاير حتى واحد في les commentaires، ماني نقرا نشوف. كاين les commentaires شباب ندي من عنده ندير به les vidéos، وكاين اللي يعايرني بصح ندي من عنده فانيك. بصح شتي الا انتقدني بصح اعطيني الحل، كي تعايرني وتنتقدني اعطيني الحل. ماذا بيا commentez و partagez maximum، partagez maximum في توصل الهضرة. اللي يبغي الجزائر واللي تغيظو بلاده ي partager maximum. هذه هي. وتحية ولاد الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الابرار وشهدائنا نتاع الواجب الوطني الجزائري، وما زلنا وراء الجيش الوطني الشعبي الجزائري، وتحية الجزائر.